متتبعين ديالي السلام عليكم. بعد غياب طويل ظروف العمل انا رجعت لكم فيديو جديد اللي هو سهل. كنتمنى ان الوصفه ديال اليوم تعجبكم تنال الاعجاب ديالكم، سورتو دابا الحال بدا كيسخن. هاد لاطاغط هي كتجي سهله، العراضه ديال على غفله. هي عباره عن طاغط بدون فرن وبدون بيض. اذا هاد لاطاغط هادي غادي نقدمها لكم بشكل سهل. غنخليكم مع المقادير وغنرجع لكم. اذا بالنسبه للمقادير لهاد لاطاغط، اول حاجه غنبداو بها. عندي هنا 3 المعالق ديال الكوك، 3 المعالق كبار. عندي هنا 8 د المعالق كبار ديال السميده الرقيقه الخاصه بالحرشه رقيقه ديال البسبوسه. عندي هنا 3 المعالق كبار ديال السكر سنيده، وعندي 2 فلان ديال البنان بلا سكر. هو في الوصفه كيجي السكر عفوا كيجي الفلان بداك الحلو ديال الكبير، مي انا ما عنديش، غندير 2 فلان ديال البنان عادي. عندي ان يوغورت فاني، ايطرو ديال الحليب، ولا كريم باتيسيير. اذن هادو هما المقادير اللي غادي نحتاجو. بالنسبه للكريمه اللي غتجي فوق هاد لاطاغط، عندنا العصير ديال الليمون اللي غادي نخلطوه مع كريم باتيسير، وعندنا الفريز باش غادي نزوقوه. اذا غادي نخليكم تقيدوا المقادير وغنرجع لكم طريقه التحضير. اذا اول مرحله اللي هي غنطيبوا فيها الخليط ديالنا. هنا وضعت ايطرو ديال الحليب مع ديك 8 المعالق ديال السميده مع 3 المعالق ديال السكر مع 3 المعالق كبار ديال الكوك. دابا غادي نضيف الفاني. اذا هنا ضفت الكوك والسنيده والسميده، ضفت 2 ديال الفاني، غنضيف عليهم داك اليوغورت اللي عندي، وغادي نحرك هاد المكونات كامله وغادي نديرها في النار حتى تكاتل لينا الخليط كامل ولي متجانس. انا غادي نوريكم في النار كيفاش غادي يولي. اذا الشكل النهائي ديال الخليط ديالنا هو هذا كيف كتشوفوا، راه عاقد. هنا عندي واحد ليمون اللي انا درت له سلوفان باش ما يلصقش. تقدروا ديروا زبده، دهنوا بزبده اي مول عندكم باش ملي نقلبوها ما تلصقش لينا، حيت حنا ملي غنقلبوها عاد غنصاوبوا هذيك لاكريم اللي غتجي لداخل اللي هي بالبرتقال. اذا على هذا الشكل هذا كنيطاليو السباتول اللي عندكم الخليط، وصدقوني صدقوني كتجي لذيذه. دابا انا دقت غير هكا، هذا الخليط باقي ما بردش وزوين. نقدروا نقولوا حرشه بريستيج كتجي هكا. اذا نخليوها تبرد قد ما بردات قد ما مزيان تبرد مزيان، وغادي من بعد نخرجوها ونديروا لها الدغيساج. اذا الحين غادي نبدا في غنعصر الليمون عادي. خص يكون عندي العبار ديال كاس العنبه ونزيد واحد شويه، يعني انا العبار ديال كاس العنبه ونزيد واحد شويه. ملي غادي نعصر هاد الليمون غنضيف عليه دوك لي 2 ساشي ديال الفلون د البنان. الا ما عندكمش الفلون د البنان اللي قلت لكم قبل داك اللي فيه السكر، تقدروا ديروا هادو اللي درت انا ونزيدوا عليهم السكر سنيده. ومعلقه كبيره ديال لا كريم باتيسير، اللي ما عندوش لا كريم باتيسير يدير هذا النشا. اذا هادو هما المقادير ديال هاد لا كريم اللي غنصاوبوا، ونخليكم بعد لحظات غنوريكم طريقه ديال تحضير هاد لا كريم. احسن حاجه في هاد الوصفه هي نعصروا الليمون. هنا دو بريفيرونس انكم ديروا تقريبا كاس ونص ديال الليمون ديال العنبه باش هاد الكريمه تجينا كثيره شويه، ما هي غتجي عاقده. هنا غنضيف الساشي الاول ديال الفلون، الساشي الثاني هكا، وهذه هي المعلقه اللي ضفت. اذا انا غادي نحرك هذا الشيء كامل ما حدو بارد باش ملي نبغي نديرو يطبخ ما تكونش عندي هاد التكتلات اللي كتشوفوا دابا. انا غادي نحركهم مزيان. هذا هو الشكل ديال لاطاغط ديالي ملي قلبتها هكا. علاش قلت لكم ضروري ما تدهنوا المول باش تحكموا فيه ملي تقلبوه. دابا غادي ندير ليها لا كريم ديال الليمون اللي صاوبنا عاقده ونزوقها بفريز. اذا في هذه الاثناء هذه غادي نخلي لاطاغط ديالي تبرد مزيان
كيف كتشوفوا راها شاده في راسها. عاد نقطعوها.